الإفريقي أعلن جوائز الأفضل هذه السنة كأفضل لاعب ومدرب ولاعب شاب ومدربة وفريق ومنتخب. المثير للاستفهام والذي نطرح فيه ازدواجية معايير الكاف على طاولة فوتبول، أية معايير انتهجتها الكاف في إدراج المنتخب الجزائري ضمن أفضل 10 منتخبات للمنافسة على لقب المنتخب الأفضل، وتقصي هدافه عمورة هداف تصفيات الكان المؤهلة لكأس العالم ب10 أهداف، وتقصي مدربه بيتكوفيتش من قائمة الأفضل لأفضل مدرب. رفيق، قراءتك لمعايير الاتحاد الإفريقي، ربما معاييرهم تمدلك دلالة وقراءة على أن هذه القائمة منطقية، أم أن هنالك ازدواجية في المعايير تنقص شيئا فشيئا من مصداقية هكذا جوائز؟ شوف، أنت بديت بإشكالية مهمة، تقول كيف يتم إدراج اسم الجزائر كأحد أفضل المنتخبات أو المرشحين لنيل لقب أحسن منتخب في إفريقيا، ثم لا نجد لا مدرب ولا لاعب ضمن قائمة أحسن اللاعبين وأحسن المدربين. هذا أمر غير طبيعي. أعتقد أنه القائمة التي أعدتها بين قوسين الكاف هي قائمة خبيثة، فيها لمسة مغربية واضحة، فيها فضائح بالجملة. كي تتكلم لي على المنتخبات، هي مش اختيار أو الامر الواقع الامر الواقع الذي دفع الكاف الى ادراج اسم المنتخب الجزائري ضمن المنتخبات المرشحه لنيل لقب احسن منتخب في افريقيا. كي تشوف القائمه بوضوح تصير فيها 9 منتخبات تاهلت لكاس العالم فقط. 9 منتخبات تاهلت لكاس العالم، ونقولهم لك اليوم هم لك. فيها الجزائر، الراس الاخضر، كوت ديفوار، مصر، غانا، المغرب، السنغال، جنوب افريقيا وتونس. 9 منتخبات تأهلت كأس العالم. لكن يضاف اليها منتخب 10 وهو المنتخب المغربي لأقل من 20 سنة. ما محل هذا المنتخب من الإعراب؟ عندما نتحدث احنا اليوم ونشوف القائمة يقول أحسن لاعب، وكاين أحسن لاعب شاب. يعني كي تتكلم على المنتخبات تحصيل حاصل نتكلموا على المنتخب الأول، دير أحسن منتخب شاب مش مشكل، ولكن أن تدرج اسم المنتخب المغربي لأقل من 20 سنة ضمن قائمة المنتخبات ال9 الأولى المتأهلة لكأس العالم، هذا أمر يثير الاستغراب. 2، عندما يتم إدراج منتخب شاب ضمن المنتخبات 9 الأولى، وهذا المنتخب يعني المنتخب المغربي اللي نال كأس العالم، احنا ما نقولوش ماناش ضد، نال كأس العالم الأخيرة، لكن الفرق الكبير أنه الكاف أعلنت صراحة أن إعداد يعني ليست دي نوميني تبدأ من الإنجازات المحققة من 6 جونفي 2025 إلى 15 أكتوبر 2025. طيب، المنتخب المغربي لأقل من 20 سنة وخدا لا كوب دي موند، وحنا نعترفوا بهذا، فاز بكأس العالم يوم 20 أكتوبر. يعني لا ليست 5 أيام كانوا لو 15 يلعبوا في الدومي فينال، ما لعبوش لا يتكاليفيو ولا فيوش. اوكي، طيب كيفاش على اي اساس درجته؟ يعني درجته لانه نال كاس العالم. اولا لو منتخب شاب ما يجيش مع لي زيكيب سينيور، بريسيب جائزه لاحسن منتخب شاب، جو بونس سي لوجيك. إلا ما خاصش رفيق، منتخب نيجيريا فاز بكأس العالم لأقل من 20 سنة، ومنتخب غانا 2016 2017 مع ذلك ما شفناش فيه لوائح الكاف. وثاني منتخب في افريقيا المنتخب المغربي بعد نيجيريا او غانا، على ما اعتقد غانا في اقل من 20 سنة، ومع ذلك ما شفناش منتخب غانا مرشح. انا مانيش شايف يديروا منتخبات شابه مع المنتخبات الاولى، سوف لا خانتني الذاكره. لكن كي تشوف بهذا المنطق، طيب المنتخب المغربي لعب في فينال دو كوب دافريك لي يوفا لعبوا وخسروا في الفينال مع جنوب افريقيا، وهذه الفينال صارت في لا دات اللي بين لو 6 جونفي و 15 اكتوبر في جوان ولا. كيفاش المنتخب الجنوب افريقي اللي يوفا ما كانش مثلا الا ولينا بهذا المنطق اللي دا اون كوب ميم كونتينونتال ماهيش مونديال في لا بيريود اللي حددتها لا فيفا لا كاف باردون باش تخير احسن المنتخبات. كيفاش اللي دا لا كوب دافريك يوفا ما كاشو، واللي خسر لا كوب دافريك يوفا كاين. ما تقوليش داو لا كوب دي موند، قلت لك لا كوب دي موند داو لو 20 اكتوبر، كانت طريقه لا يسمع على باش بي باه يتكاليفيو ولا فينال لا ولا انه قلت لك مانيش نقلل من الانجاز تاعهم لوان دو سا، نتكلموا على المنطق. كي نزيدوا نروحوا لا ليست تاع لي زونترينور او المنتخبات، لا لي زونترينور باردون، سمحوا لي، نصيبوا
مايليك نصيبوا معين الشعباني مرشح، ما كاش بيتكوفيتش. بيتكوفيتش ما كاش، نتكلموا على الجزائر حنا. بيتكوفيتش ما كاش اللي اهل الجزائر الى كاس العالم. هي المره الخامسه احنا ديبي 2014 ما رحناش. ما نصيبوش مدرب المنتخب الجزائري، ولكن نصيبوا معين الشعباني مدرب نادي نهضه بركان المغربي. نصيبوا طارق سكتيوي مدرب المغربي للمحليين. نصيبوا منير الوهبي مدرب اليوفان تاع الماروك. ونصيبوا وليد الركراكي مدرب المنتخب المغربي اللي تاهل كيف وكيل الجزائر كي عديد من المنتخبات الى كاس العالم. طيب شو كان البازي، شو كان الكريتير؟ نصيبوا هاد الاربعه مرشحين في قائمه ضم 10 باش يتنافسوا على جائزه احسن مدرب. وما كاش لونترينور الجيريان فلاديمير بيتكوفيتش. كيتكلموا مثلا معليش معيار وضع حسام حسن في جائزه افضل مدرب على اساس انه تاهل لكاس العالم مع منتخب مصر، وعاد مصر بعد مونديال 2018. هو اول مدرب في تاريخ مصر كلاعب وكمدرب يتاهل. معيار تاهل مصر تم بناء على ذلك اختيار احمد حسن مدرب المنتخب المصري، ومعيار تاهل الخضر مع بيتكوفيتش لم يوضع اسم بيتكوفيتش. خلينا حسام حسن هاي راح لاكوب دي موند. حنا راح لاكوب دي موند دانا دوبي 2014 ما رحناش لاكوب دي موند. مي لي زونت سونترينور على الشان والايفا والنادي تاعهم والمنتخب الاول في 4. بانور واش بدي كريتير، واش هو الفرق بيتكوفيتش ما داروش باش ما يقدرش يكون في هذه القائمه. نزيد حاجه واحده اخرى، خلينا نعاود لك لاكاف اسمح لي باش نتقاسم الحديث. لاكاف دارت حوار مع محمد الامين عموره باسكو احسن هداف في لا بيريود انديكي في تصفيه كاس العالم المنطقه الافريقيه 10 اهداف، ودار باركور ريماركابل. داروا له حوار باسكو الحوارات اللي حنا نديروها مع اللاعبين او الفاعلين في المنظومه اللي تركوا البصمه تاعهم. داروا حاجه اكسبسيونيل، داروا مع حوار موقع الكاف يديروا مع حوار. بصح في لا ليست تاع لي نوميني ما كاش. كاين جوار هنا ان جوار يعني في ماتس ماهوش عنده توش كبيره وكاين في لا ليست. والخبط الثاني اللي تضرب مصداقيه الكاف انه تصيب بارمي لا ليست تاع اللي تنافسوا على اللقب الافريقي البالون دور اللي فيها اشرف حكيمي وفيها عديد من اللاعبين. ماشي مشكل تصير فيها واحد 2 جوار من يلعبوا في الانديه الافريقيه، الباقي كله في الانديه الاوروبيه. ماشي واحد زوج، هما في اعتقادي فيها لمسه تاع حيله وفيها لمسه تاع خبط. داروا فيستون مايلي من لا دي سي كونغو يلعب في بيراميدز اللي داو لا تشامبيونز ليغ، وداروا اسامه المليوي تاع نهضه بركان من المغرب. هما اصلا يركزوا على اسامه المليوي، ما يقدرش يديروا وحده لانه واحد من بيراميدز هما دار لا تشامبيونز ليغ، ما يقدرش يكون في بيراميدز ما كاش ميور جوار. لكن تصيب لي ميم جوار هادو اون برينسيپ هاد لي 2 جوار لوجيكمون كيمي سي فري يقدر يكون احسن لاعب افريقي ويلعب في القاره الافريقيه. لي 2 جوار هادو لي 2 جوار اسمح لي لي 2 جوار تحسبهم تحصيل حاصل في القائمه اللي يخيروا فيها احسن لاعب افريقي في لي كومبيتيسيون انتر كلوب. تصيب مايلي تاع دي سي كونغو تاع بيراميدز، وتصيب المليوي تاع نهضه بركان من الماروك. هذا واحد فيهم سيرتان واحد يدير اللقب. بصح هما باش يكبروا من شان ان جوار ماروكا ولا كلوب ماروكا حطوا المليوي يتنافس على الكره الذهبيه وبين ما يديهاش وحشموا يديروه وحده. داروا معاه مايلي تاع بيراميدز. هنا تشوف حبوا يسوقوا للمغرب بطريقه شغل يعني اكزاجيري وعلى حساب منتخبات ولاعبين ومدربين اخرين يستحقون ان التواجد في القائمه النهائيه. رؤوف، تكلمنا مع رفيق من ناحيه تحليليه اعلاميه، نتكلموا معك من ناحيه تقنيه. عمور اوكي فيها باش نكونوا ايضا منصفين، لاعب اتحاد العاصمه سابقا بالقاسمي متواجد ضمن كاين حارس المنتخب الجزائري النسوي ايضا، وكاين بالقاسمي لاعب في ليبيا، لاعب على ما اعتقد الاهلي الليبي بناء على مشوار فريقه. ولكن عموره ما يحتاجش الامر انك دير استفتاء، هداف تصفيات متفوق على صلاح، نجم المنتخب الجزائري، ويقدم ايضا مستوى لا باس به في فولسبورغ في المانيا، ما يكونش في القائمه. بيتكوفيتش تنحيه من القائمه، تعطيك انطباعات ماشي انطباعات، قراءات تقدر توصل بها الى درجه قراءه رسميه على انه الكاف فيها انحياز واضح. هذه الكاف منظمه فاسده اولا، وأنا شفنا الانحياز اللي راهي تعمل فيه هذه مده، خاصه من جانب من جانب بلادنا احنا ومن جانب المنتخب الجزائري. انت كي تشوف المعايير اللي يختاروا بها
اللاعبين احسن لاعب ولا احسن مدرب ما راهمش ياخذوا بالمعايير. انت تشوف النتائج تاع المنتخب الوطني مع بيتكوفيتش، احسن نتائج حققها سواء في تصفيات كاس العالم ولا في التصفيات الافريقيه. يعني تصدر المجموعتين مع بعض بالفارق. زيد عموره، انت باش تقول احسن لاعب في افريقيا او في المنتخب وفي التصفيات شفناه هداف المنتخب، يعني بفارق هدف على محمد صلاح يعني تنافس حتى الدقيقه الاخيره ونال هذا اللقب. ما شفنا ولا شيء ولا واحد في القائمه تاع الكاف. خليني ابراهيم او بوعلام، ابراهيم ولا بوعلام، توقفوا لي في افضل 10 انديه افريقيه تنافس على جائزه افضل نادي. المثير ايضا للانتباه الاهلي المصري، سابقه في كره القدم الافريقيه لاول مره خارج القائمه بعد 8 مواسم متتاليه. خلينا هذه الفوتو هذه الصوره. الاهلي المصري افضل نادي افريقي، نادي القرن، خرج ببيان انتقد بطريقه مباشره هذه الاستنتاجات او هذا الاستفتاء او هذه الجوائز، او سميها كما شئت سي مراد سلاطني. كي تشوف نادي بقيمه الاهلي المصري ينتقد ويضرب مصداقيه هذه الجوائز، وش يقول مراد سلاطني على هذه الاستفتاءات وهذه الجوائز؟ والله هي في الحقيقه قانون تاع هذه الجوائز. انا نظن في 2024 ما كانش احسن هداف Tired of hunting car parts on في الجوائز في 23 و24 وحتى 25، ولكن كي يجتهدوا يحطوا الفريق المغربي لينال كأس العالم ويعتبروه كأنه فريق في الأكابر، بطبيعة الحال نقدروا احنا العقل يقبل. خليني نروح معك بعيد في السيناريو سي مراد سلاطني. يختاروا ولا الاستفتاء يخرج لك المنتخب المغربي لأقل من 20 سنة أفضل منتخب. القارة الإفريقية 54 بلد بنجومها تخرج للعالم تقول لهم لدينا أفضل منتخب اللي هو أقل من 20 سنة، إلا إذا عقرت القارة السمراء. فهمني كأننا نروجوا إعلاميا وعالميا نقول لهم للموند هاوليك أفضل منتخب إفريقي هنا في إفريقيا هو لأقل من 20 سنة. يعني هو يعني كلام صعيب. هذا كما يقول كيبينها هو أفضل فريق في فريق وطني أقل من 20 سنة في العالم. بطبيعة الحال يكون أفضل سنة. يبقى في أقل من 20 سنة. هم حسب ظني أنا التزامن تاع النهائي، هم هذه الاستفتاء يكون في من جانفي حتى الاكتوبر، 25 اكتوبر. لا 15 اكتوبر. 15 اكتوبر والنهائي يلعب 30 اكتوبر. معليش انا نقبلها من ناحيه يجتهدوا يشجعوا فريق افريقي ونال كاس العالم بكل جداره، وحنا كما نقول لك نهنيهم على هذا الانجاز كما يقول لك الاكسبسيونيل الوحيد ولا الفريد من نوعه. ما كناش ننتظروا، كنا ننتظروا الفريق المغربي يروح بعيد، ولكنه فاز بالنهائي وفاز على فرق وطنيه اللي عندها سمعه عالميه ومتعودين يفوزوا بكؤوس العالم في هذا الاصناف. ولكن ما دام هم اجتهدوا يحطوا الفريق اقل من 20 سنه لكاس العالم، واحد ما يقدر يرفض. ولكن ما دامك تمد احسن لاعب تاع انتر كلوب ما بين الفرق اللي نالوا شامبيونز ليغ، وتمد احسن لاعب للفرق الوطنيه، وتمد احسن مدرب، وتمد احسن حارس مرمى، لازم تمد معهم احسن هداف في التصفيات. كيفاش تمد احسن حارس واحسن لاعب واحسن مدرب وما تمدش احسن هداف؟ الهداف كي شغل ولا هنا نقصوا لهم القيمه تاعو. هنا كان قادرين كيما يجتهدوا يحطوا الفريق ولا يحطوا منير الوهبي. احنا ما نكونوش ضد ولا يحطوا الفريق المغربي لينا الكاس العالم ويستاهل يكون احسن فريق. صنفوه اسكو هذوما مع الاكابر ولا مع اقل من 20 سنه، ولا هذه غير اكسبسيون، هذه حاله استثنائيه تصرى خطره ما كانوش دايرين الحساب، تصرى خطره في 4 سنين. ولكن اللجنه المكلفه بقوانين تاع الجوائز هما اللي
اللي يعطيوا ويبينوا وعلاش غيروا القوانين وعلاش ما اختاروش احسن عموره ولا صلاح ولا واحد اخر. في هذا السياق غانا 2009 لاقل من 20 سنه ربحوا البرازيل وداوا كاس العالم لاقل من 20 سنه في مصر. انذاك جائزه افضل منتخب افريقي منحت للجزائر ولم تمنح ولم يتم حتى ادراج المنتخب الغاني لبلاك ستارز ضمن هذه الجوائز. ما الذي تغير؟ معايير من 2009 الى 2000 تغيرت الاشخاص واللوبيات اللي راهي هي اللي حاكمه هذه الهيئه والجوائز ككل. يعني هذا الشيء اللي راهو مستهدف احنا الجزائر. انت كي تشوف افضل منتخبات، احنا موجودين مع افضل المنتخبات بصح ماشي موجود المدرب. هذا المنتخب ماشي المدرب او يحقق نتائج مع المدرب. انت كي تشوف الفريق تاع نهضة بركان بهم باللاعبين تاعهم، يعني كاين اطراف خفيه راهي يعني تساعد وتعاون في الفريق. احنا نشوف كي تشوف اقصاء تاع عموره ولا اقصاء تاع هذا مفتعل. هذه حرب نفسيه قبل بدايه كاس افريقيا. بارك الله فيك. رفيق، تاكدت من المعلومه اللي قلتها قبل قليل. في 2009 الجزائر كانت افضل منتخب افريقي، قبلها 2008 مصر، وغانا توجت باللقب 2009 على حساب كاس العالم لاقل من 20 سنه على حساب البرازيل هنالك في مصر، ومع ذلك لم يتم ادراجها. شوف انا جو كومبرون واش قال الشيخ. ممكن سي ان تيتر اكسيبسيونيل ما داوش منتخبات شمال افريقيا، اوكي، ولكن افريقيا احنا ما عندناش افريقيا قاره فيها 54 اتحاديه. سبق ومنتخبات افريقيه في U17 U20 راحوا بعيد دون اون كوب دي موند، سي سا ماهيش جديد على افريقيا. احنا ما نروحوش لو راسيزم. حتى العاب اولمبي يعني نيجيريا مع نيجيريا في 2000 و 80 نيجيريا كاميرون في 2000 ونيجيريا في 96. باسكو اليوم حنا نفهم لو ماروك او لاكاف راهي تحت قبضه المغرب، واليوم ولات ملكيه خاصه، ملكيه، هما عندهم الفكر هذا، ولات ملكيه لانه سي باسكو لو ماروك U20 داو اون كوب دي موند وخارج المعايير داو لو 25 جور ابري ما غلقوا يعني لا دات ليميت يحطوا باسكو لو ماروك. وعلاش ما حطوش منتخبات افريقيه من قبل يعني؟ لماذا؟ هذا السؤال نطرحه هنايا. طيب احسن لاعب شاب على ما كاش مازا مثلا، على ما كاش بولبينا مثلا على ما كاش، فهمني على ما كاش. وبالتالي اليوم ادراج هذا الكم الكبير من الانديه المغربيه ومدربي المنتخبات المغربيه كانوا سواء كانوا مغربيين او غير مغربيين فيه شويه ضرب لمصداقيه الكاف. هناك حشو لبعض الاسماء وبعض المنتخبات والانديه، وهناك تجرير للبعض الاخر بالحق في التواجد. انا لا انكر سيد الفاضل، احنا فير بلاي، اون ديفون اون كوز جوست، اون ديفون على حق. لحقوا هما اللي دمي في كوب دي موند سينيور، وي بصحتهم، لا ننكر ذلك. داوي كوب دي موند في اليوفا، لا ننكر ذلك، ولكن ما يجب التوقف عنده. لماذا تم ادراج منتخب المغرب لاقل من 20 سنه ضمن قائمه 9 المنتخبات المتاهله لكاس العالم؟ لماذا هم؟ اذا اليوم درت اليوفا تاع لو ماروك وداو لا كوب دي موند لو 20 وانت حبست لي كريتير لو 15، ما جدوى انك تفتح تقول من لو 16 لو 15 اكتوبر. طيب اذا درت اليوفا تاع لو ماروك، على ما دارش اليوفا تاع لافريك دو سود اللي داو لا كوب دافريك تاع اليوفا كونتر لو ماروك؟ طيب علاش نصيبوا في لا ليست تاع لي زونترينور نصيبوا في 10 نصيبوا 4 عندها علاقه بالمغرب؟ نهضة بركان، مدرب نهضة بركان، مدرب اليوفا تاع المروك، مدرب المنتخب المحلي تاع المروك، وركراكي مدرب المنتخب الاول. بوركوا ما كاش ان انترينور الجيريان؟ طيب كي دير نتايا دو جوار المليوي تاع نهضة بركان الماروكان، ودير لي جوار تاع دي سي كونغو دير بيراميس المصري مايلي فيستون مايلي، دخلتهم في لا ليست الاخرانيه الكبيره اللي فيها تنافس على لقب احسن لاعب افريقي، اللي فيها اشرف حكيمي مثلا، وساتمو يروح اشرف حكيمي باسكو كان قريب انه يتوج بالكره الذهبيه، كان بارمي لي ميور جوار يعني بريسونتي. على ما داش انت عموره الميور بيوتور تاع التصفيات ماركا دي بيت، وفات محمد صلاح ودرت له انترفيو وريفيراسيون على الاقل يكون في لا ليست. كومون فو ميكسبليكي لي 8 الاخرين يلعبوا الي ترونجي يعني خرج القاره الافريقيه، زوج برك يلعبوا داخل. المشكل في المعايير تاع تسليم جوائز. عمري ما شفت انا في معايير ما يحطوش احسن هداف في الدوره، في مهما كان دوره ولاش قبل ما داروهاش. انا نتمنى في قوانين ومعايير اختيار جوائز تاع
الإيفا يكملوا في المسابقات تاع 2026 2027 الاخرين. المشكل ما تحبس غير هذا اكسبسيون. المشكل انه لاكاف كموقع رسمي توقف عند انجاز عموره، قلت لك داروا له حوار لانه 10 اهداف خرج احسن من صلاح. توقفوا لاعب شاب اون بليس 25 نقولوا لاعب شاب يتشجع، ما يتشجع، ما راهوش 32 33. كيفاش اليوم انت مثلا رياض محرز، انا نشوف المعايير، رياض محرز او يلعب في المنتخب وقاد فريقه باش يدير لا كوب دازي، قاد فريقه دار انجاز، واليوم باسكو ما كاينش بارمي لي نوميني. اون 2019 محرز قاد الجزائر للتتويج بكاس افريقيا، لكن اللي دار التيتر هو ماني. بون كان فيناليست صاديو ماني باسكو حسبوا له انه مع ليفربول ساهم في انجازات فريقه مع ليفربول. انا جو ناريف با كومبرون، انا اعترف ان المنافسه الدوليه اكثر شأنا من المنافسه القاريه، صا جو كومبرون، ولكن على الاقل يا مينيموم انه افريقيا اللي تبادل البالون دور بور جوار افريقيا على الاقل دخل واحد الكريتير معنوي الذي يساهم في تطوير كرة القدم الافريقية داخل افريقيا، على الاقل عندها لمسة افريقية. انت كيما وعربية، لان ما حد يلعب في قارة اسيا ناخذوا لافريك كيما تقبل تاع الاوروب. جوستومون انت كيما دار اكسبسيون دركا الماني ودار اكسبسيون تاع لي ايفان اللي واحد ما راح يقول لك نو ما تحطهمش في المعايير. الشيخ ما كاش ميم با في لا ليست. اليوم انت قلت لك ماني داه المحرز كان فيناليست ماني جو كومبرون 2019 بصح المحرز قاد المنتخب الى تتويج تاريخي دوزيام اون 2019 ما يديهاش. حسبتوا انتم اللي كان مع ليفربول مليح، يعني ما عطيتوش القيمه اللي عطى لك يعني نوتوريتي بور لا كومبيسيون افريكان. واليوم صح محرز قال بالك في راسو، انا نتكلم هكا نقول بالك ما يعطوش اللي كان لاكاف ما تعرف لا كومبيسيون افريكان، نحن ندي تيتر برا لافريك، يدي تيتر برا لافريك في لازي لا يقولوا له لا ما هي رفيق. هي ما من قبل انا نروح لك بعيد، هذه اللجان الافريقيه ولا اللجنه اللي محطوطه على لتسليم الجوائز مش تحكم من راسها، عندها فيفا وعندها لجان اخرين اللي يحكموا في هذه اللجنه. كيفاش انت تبدل الوقت ما تحب وتجتهد الوقت ما تحب في 5 ايام ما بين التواريخ النهائيه تاع الكؤوس وتاع التاهيلات تصفيه كاس العالم باش يقرروا يمدوا الجوائز احسن لاعب واحسن منتخب واحسن حارس مرمى واحسن. من بعد 30 اكتوبر كيفاش انت تجتهد وشكون يعطيك بما انك هي كومبيسيون لا فيفا ما حش تسالهم بزاف، يعني جوائز خاصه بلاكاف يبقاو لي دات باش يجيو لي جوار. بصح كي يغلطوا اخطاء مثل هذه من بعد شكون يحاسبهم؟ ما يديروك شغل جمعيه عاديه. ما نو هي تتعلق بلاكاف، يعني ماهيش كومبيتيسيون اللي لا فيفا تتدخل، يعني جوائز يمدوها لي جوار افريقيا. بس هذا قانون تاع جوائز، رغم هذا سي دي ريكومبونس بصح لازم تكون عادل في لي ريكومبونس تاعك. احسن هداف ما لا تنحي احسن حارس وتنحي احسن لاعب، مادام تنحي احسن هداف. احسن هداف اون برينسيپ تحصيل الحاصل هداف شكون ما عطاوش احسن هداف في تصفيات كاس العالم، ما في تصفيات كاس العالم. تصفيات كاس العالم. انا سؤال اخر باش نختموا هذا الملف. انت كنت في بوتسوانا على ما اعتقد، وكان عندك احتكاك مع تقنيين افارقه نحترمهم جميعا، كيف كانت خلال حديثك معهم او انطباعهم على الاتحاد الافريقي والكاف كهيئه بشكل عام؟ على كل حال هم القانون بصفه عامه يحترموه في بوتسوانا، ولكن دائما الكلمه اللي ترجع دائما يقول لك احنا في افريقيا. توجور عندك حاجه كي تصرى يقول لك هذه هي افريقيا. دونك ما تسنى كل شيء، تسنى ياخذوا قرارات اخر المطاف.